ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا هاد la vidéo. La vidéo تاع اليوم راح تكون على la fête تاع الخمار تاعي، parce que طولتوا souvent في les commentaires تقولوا لي سيرين اعملينا فيديو على la fête تاع الخمار تاعك. Donc قلت مادام سيني قاعدة je profite نعمل لكم هاد la vidéo، surtout انا les fêtes تاعي يعني سهلين، ما يديوش وقت، ما همش معقدين، يناسبوا العمل، الدراسه، الجامعه، كيما تحبوا. Donc مادام si نتوما تاني vacances جربوهم وقولوا لي رايكم من تحت في les commentaires. تاني انا نعمل هذا النوع من les foulards هذا اللي متوفر كامل في الاسواق و presque عندنا كامل، هذا اللي جاي كيما هكا. دقيقة نزيد نعطيكم هذا تاع شراش. Voilà، j'espère تعجبكم la vidéo. الا كان عجبتكم bien sûr ما تنساوش تخليو لي like وتقولوا لي رايكم لتحت في les commentaires. تاني ما تنساوش تاكتيفيو la cloche هذيك، parce que طول تقولوا لي ماهمش قاعدين يوصلونا la vidéo تاعكم، c'est que نتوما ماكمش ماكتيفين هذيك la cloche، c'est pour ça ما يوصلكمش الاشعارات. وتاني ما تنساوش تتابعوني على الانستغرام، دوك نخليه لكم هنا ونزيد نخلي لكم le lien لتحت في la barre d'infos.